تحتاجون اللي يلزمكم من ايدكم ويوديكم لبر الامان. وانا دائما اوصي انه الطالب بفترة المراجعة الله الله بنفسيته وبما تبقى من طاقة إله. يعني احنا المفروض هاي الطاقة هيك نظل محتفظين بها، وشوية شوية احنا نزيدها شيء ويا حتى بس نقول يابا ها ما ضل شيء، بس وصلت، ها بس هاي دفعة، يلا هاي بعد روح. الطالب بنهايات السادس وتحديدا بعد نصف السنة، شوف الطالب نهايته نصف السنة، أنا عندي هاي قناعة، الطالب نهايته نصف السنة، ورا نصف السنة الطالب مجهد ومنهك وتعبان وما إلى خلق، لأن هو ما يبدي الشهر العاشر أصلا، هو يبدي الشهر السادس، السادس، السابع، والثامن، والتاسع، والعاشر، والحادي عشر، واثنى عشر، وواحد، وثاني، ترى 9 أشهر. يعني مو أنا لو تخلي لي بشهر 9 أشهر عندي ما أتحملها. هسه لو ترجعني طالب سادس وأبدي من شهر السادس وأصل الشهر الثاني هم أتعب، أقول لك يابا هاك الكتاب وحتى ما أريد كل شيء، أريد أرتاح. فالطالب فما بالك بفترة مثل هاي الفترة العصيبة هاي، بالمناسبة نفسية الطالب مهمة. يعني أنا دائما أوصي الطلاب بنفسيتهم خلال هاي الفترة، يعني بطريقة أو بأخرى لا تتأثر بمشاكل المحيط، لا تتأثر بمشاكل عائلية، لا تتأثر، لا تحتك يعني لا تحتك بأي أحد.